اليوم جيتكم فكرة سهلة في سما تحضر بالدجاج وكعبة بطاطا، تعملوا أبن وأخف دبارة تستحقوها برشا رمضان إن شاء الله، واللي هي donuts الدجاج. طريقة سهلة وباش يحبوها الصغار والكبار. تبعوني. خديت الماكينة متاعي وباش نحط الصدر متاع الدجاج، باش نحط معاه شوية chapelure ولا شوية خبز بايت، ونزيدها كعبة بطاطا صمتها في الماء وشوية ملح، ونفوح بالفاح متاع الدجاج، كركم، فلفل أكحل، ملح والثوم بودر، ونحط نرحيهم مع بعضهم ونتحصلوا على ال pâte هذه، ونكعبرهم كعبر صغار، الوزن الواحدة 25 جرام، ونشكلهم على شكل donuts باش ندخلهم للثلاجة يشدوا رواحهم شوي. حضرت الفرينة وال chapelure وعظمة وفوحتهم بنفس الفاح متاع الدجاج. خرجت كعبة ال donuts من الثلاجة وباش نغلفهم بالباهي كما تشوفوا، ومن بعد باش نطيبهم في زيت سخون على نار متوسطة، وتنجموا تعملوهم في ال four. وصحة وبالشفاء.